قاعدة قهوة في المطار، تجي واحد تنكد عليها. شوف الناس اللي تنكد على الناس في المطر، ترى بدعي عليكم ربي يسلط عليكم ناس تنكد عليكم في ايامكم السعيدة. ترى في ناس تحب النكد، سبحان الله. شفت ناس مبسوطة تحب النكد عليها. شوف ترى الجو زين، ما نبي نكد. كان عندك نكد الله يعافيك وزه، خبه لين بكره، خلي الحرمة تستانس وتنبسط. وانتي كان في صغلقة طلعيها في المطر، خلاص خلونا كذا. يا سلام، يبغالنا مديتيشن ميوزك ولا امي؟ بس اشور شعري على ذا المطر طاح. بنسوي بنعيد ريفل. هم يقولون اعادة ريفل. عاد انت ما شاء الله على في الانجليزي ازين مني. والله يا ناس كذا تجيكم مكالمة حلوة. وردة، ابي وردة، ابي سوار كارتيه امزح. ارحميني. الان احنا بننزل دبي مول صح؟ ايه ننزل الامبريلا في دبي مول. ليه؟ ترى صراحة بروح اليوم جهة من طلعت في الامبريلا معها. لو اقول لها قومي بس روحي جيب لنا قهوة، قالت انا بنزل عشان بس تستخدم الامبريلا. دبي مول وين تستخدم الامبريلا فيه؟ عند النافورة. تطلعين عند النافورة يعني؟ والله أطلع تتمشين بالامبريلا قدام الناس عادي جوا. نزليها.